تحياتنا لحضراتكم متابعينا الكرام. حاليا جهز وتوفر عندنا موديل جديد ضمن وجبة الدرجة الاقتصادية، غرفة 6 ابواب طابق واحد. قياس الكنتور يكون ارتفاع 2.40 متر، طول الكنتور يكون 3 امتار و20، طول الكنتور مع ازالة ملابس 4 امتار. متابعينا الكرام، تصميم موديل جديد بهالشكل والفصال. الموديل هذا متكون من 9 قطع، كنتور وزاويه، ميز بلازما، شربة، ملحقاتها تكون 5 قطع، كوموديات عدد 2، اضافه الى تاج عال وناصي. سرير الموديل يكون بلاويد اسود 6 رجلين. ميز مراية هذا الموديل يحتوي على بابين، اضافه الى 3 مجارير. متابعينا الكرام، النوع يكون الشازلون والطابريه حسب الطلب. اضافه ونتحول لكم للتقاطيع الداخلية لهذا الموديل، الابواب المتصلات اللي بالجانب يحتوون على بورة علاقة، نظام التفسيخ والشرق في نورمال الشريطي على طول الباب. الداخلي يكون معاكس خشب ابيض 3 ملم، والخارج يكون 5 ملم ممديد مفتح شارع اسمه الشاطنجر الصبغ لهذا الموديل. الابواب المتصلات اللي بوسط عليهم رايه قيافه، اسفل يكون مجر، يحتوون على رف من الداخل. الابواب المتصلات اللي بالجانب يحتوون على بورة علاج. متابعينا الكرام، هذا جاهز ومتوفر للتوصيل مباشر، بعد ما يتم الحجز عليه يكون التوصيل مباشر وسريع. تحياتنا لحضراتكم.